السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم في فيديو جديد وفي تمرين جديد. إذا على بركة الله. Soit if, exercice 4. Soit if un morphisme du groupe, morphisme هو تشاكل, du groupe G étoile vers G prime T. La loi étoile عند G ou la loi T عند G prime tel que quel que soit x, y appartient à J, f, l'application f كينطلق من G étoile vers G prime T tel que x étoile يعني بحال إلا قلتي f de x étoile y égale à f de x t f de y. C'est bon? Montrer que, premièrement, f de e est égal à e'. Deuxièmement, f de x moins 1. x moins 1 هي le symétrie. او لا لانفيرس بحال لو سيميتري. بحال الا قلتي واحد اكس شنو هو لو سيميتري ديالو؟ بحال الا قلتي في الجامع في لاديسيون واحد شنو هو لو سيميتري ديالو؟ هو موان زان ناقص واحد. هذا هو. بحال الا قلتي هنا موان زان ديال ان هو ناقص واحد، ماشي واحد على اكس، لا لو سيميتري. بحيث اف دو اكس موان زان ايكال اف دو اكس لو تو موان زان. بحال الا قلت هذه الصوره ديال لانفيرس او لا لو سيميتري ديال اكس هو لو سيميتري ديال ليماج دو سي زيليمون ديال هاد ليليمون. Troisièmement, f injectif équivalent que lequel de f égale à e. C'est-à-dire سنبينو لو سونس ديريكت لو سونس انفيرس. مزيان. هنا قال لك if est un morphisme, c'est-à-dire تشاكل. C'est bon. Premièrement, السؤال الأول réponse. السؤال الأول il dit que montrer que f de e est égal à e'. E هو l'élément neutre بحيث E élément neutre de quoi? De G. C'est bon. E هو élément neutre de G. E' هو élément neutre de G'. C'est bon. x moins 1 وكاينه واحده اخرى x moins 1 هو l'inverse ياك l'inverse او لا symétrie de x dans G. وكاينه f de x moins 1 هو l'inverse او le symétrie de f de x dans G'. هنا الا كتلاحظوا x هذا علاش قلت دون جي x دون جي؟ لانه لي زيليمون او العناصر الاولانيين x y z غادي ناخذهم في الديبار وليماج كتكون في لاغيفي لاري ولا بحال هكا مجموعه الوصول. هنا مجموعه الانطلاق، هنا مجموعه الوصول. ليماج اف دو كتكون في جي بريم. داكشي علاش قلت اف دو اكس دون جي بريم و ليليمون بوحدو العنصر بوحدو دون جي. هادشي اللي كاين. سي بون. هادو غير لي زانديكاسيون باش تعرفوا او شنو هو و او بريم شنو هو، اكس موان زان و اف دو اكس لو تو موان زان. قلنا المهم دابا ندخلوا سميتو للتصحيح ديال التمرين. قلنا كوا E étoile E égale ou la E étoile E est égal E. C'est bon? E étoile ma E égale E. Alors, l'image f de E étoile E est égal f de E. C'est bon? Qui est égal encore? Alors, donc, ou là donc, هذه لا نشرتها E étoile E بحال هذه f de x y est égal f de x t f de y. f de E étoile E هي f de E t f de E est égal à f de E. C'est bon. هذه غادي نديرو ليها واحد الاطار بالاحمر. هذه غادي نحتاجوها. هذه راه
سهلة ماشي شي حاجة اللي صعيبة. et on a quoi f de e t f de e le tout moins 1 اش كتعطينا هذه مع لو سيميتري ديالها كتعطينا او بريم لانها ليماج دون جي يعني غتعطينا جي يعني او بريم. سي بون. هذه دابا غادي نطبقوا عليها واحد سميتو اللي هي ايكيفالون ديال كو. هذه اف دو او راه حسبناها بلي انها كتساوي اف دو او تي اف دو او. سي بون. هذه غادي نعوضوها بهذه غادي نديرو هكا اف دو او تي اف دو او تي اف دو او تو موان 1 إيتيغال او بريم. إلا كتلاحظوا هذه راه عوضناها بهذه كلها ها هي هذه. نشوفوا دابا اش غتعطينا. هاد الاقواس غادي نردوهم هنا غادي نديرو اف دو او اش غيعطينا تي اش غتعطينا اف دو او تي اف دو او لو تو موان 1 إيتيغال او بريم. هنا غادي تعطي الجوستيفيكاسيون كار تي اي associative. علاش تي اسوسياتيف؟ لانه هنا قال لنا امورفيزم دو جروب جي ايطوال اي جي بريم تي. هذه جروب يعني اوتوماتيكمون هذه اسوسياتيف ادمي ليمون نوتر لو سيميتري حتى هذه راه اسوسياتيف كلشي يعني لي زند سميتو اش كيسميوهم يعني داكشي الشروط باش تحقق الجروب راه كاينين. يعني الا قال لك هذه جروب يعني هذا اسوسياتيف ادمي ليمون نوتر ادمي سيميتري نفس الشيء بالنسبه للجي بريم. سي بون. équivalent dire que f de e t هذا مع الانفيرس ديالو اش غيعطينا e بريم كي تيغال e بريم واحد العنصر مع ليليمون نوتر غيعطينا f de e كي تيغال e بريم. وهذا الشيء علاش كنقلبو. سي بون. دوزيامون دوزو السؤال الثاني شنو كيقول لك montrer que f de x moins 1 est égal à f de x le tout moins 1. C'est bon. On a x étoile x moins 1 غتعطينا هادو الاخوان x اللي هو في الجي و x moins 1 في الجي حتى هو اش غيعطينا ليليمون نوتر لانه x مع قلنا هنا x هو اكس موان هو لو سيميتري ديال اكس يعني الا تلاقاو مع الا درنا لهم ايطوال غيعطينا ليليمون نوتر ديال جي. سي بون. اكس ايطوال اكس موان زد تيغال او الوغ اولا ايكيفالون نديرو ليماج اف دو اكس ايطوال اكس موان زد اش غيعطينا اف دو او ايكيفالون ندير كو هذه غادي نشروها ولا غادي نحسبوها بحال هاد لابليكاسيون اف دو اكس تي اف دو اكس موان 1 تيغالا اف دو او. فهمتها الاخوان؟ كتبان لكم مزيان. من بعد هذه ايكيفالون ادير كو غادي ندخلو عليها اف دو اكس لو تو موان 1 تي. علاش درنا هنا لا لوا تي؟ لانه هاد ليماج اف دو اكس راه ماشي هنا فاش كتكون هنا فاش كتكون يعني جي بريم. جي بريم شنو هذا؟ لا لوا تي. داكشي علاش درنا هنا تي ما درناش هنا ايطوال. كون دخلنا شي اكس ولا يكريك ولا زد غادي نديرو ايطوال ولكن هنا ليماج ديال العنصر يعني غنديرو تي. غادي ندخلو على اف دو اكس تي اف دو اكس موان 1 اتيغال دخلناها على اليسر يعني ادغوات غوش عفوا يعني غادي ندخلوها حتى على هذا على اليسر تي اف دو او. سي بون. وهذه اف دو او راه كتساوي او بريم حيت بيناها في السؤال الاول. ايكيفالون دير كو هنا غادي نستعملها عاوتاني لاسوسياتيفيتي اف دو اكس
le tout moins 1 t مع f de x. غادي نرجع لي بارونتيز كاينين هنا وغادي نرجعو لهنا. مزيان. تي اف دو اكس موان زين تيكال هذا راه كيساوي او، يعني اف دو اكس لو تو موان زان افيك او بريم، لانه بينا في السؤال الاول لانه اف دو اي تيكال او بريم. ايكيفالون ندير كو اف دو اكس موان زان مع اف دو اكس واحد ليليمون مع الانفيرس ديالو مع لو سيميتر. اش غيعطينا ليليمون نوتر ديال ليماج اولا ديال هنا شنو هو او بريم. او بريم تي اف دو اكس موان زان تيكال هذا مع ليليمون نوتر غيبقى لينا ديما هذا اف دو اكس لو تو موان زان، هذا مع ليليمون نوتر غيبقى لينا هذا اف دو اكس موان زان تيكال اف دو اكس لو تو موان زان. وهادشي علاش كنقلبو. سي بون. ننتقلوا للسؤال الثالث. مزيان، اللي هو فيه جوج ديال لي سونس، يعني لو سونس انفيرسي لو سونس ديريكت. troisièmement غادي نبينو لو سونس توجور غنبداو بلو سونس ديريكت. لو سونس ديريكت il dit que montrer que if injectif implique que le care est égal à l'élément E. C'est bon. if injectif ونديرو واحد rappel if injectif if I injectif. C'est bon. C'est-à-dire que allez là قلتي مثلا f de x est égal à f de y implique que x égal يعني هذا كيساوي هذا. C'est bon. f de x if injectif c'est-à-dire if de x est égal à y implique que x est égal à y. هذه هي if injectif. مزيان. ندوزو دابا لو سونس ديالنا. سوا ناخدو الا بغينا نبينو بلا انه اف انجكتيف امبليك عفوا لو كير ايكال او، ناخدو واحد العنصر من هنا ونبينو بلا انه ايكال او. سوا هذا لا ديفينيسيون ديال سميتو ديال الانجكتيف، وغندير لا ديفينيسيون حتى ديال سميتو ديال لو كير. لو كير الاخوان هو لو كير دو اف. Le caire de f est égal à quoi? X appartient à l'ensemble de départ اللي G tel que f de x est égal l'élément neutre ديال مجموعة الوصول بريم. هذه حتى هي ديروها في بالكم، يعني العلاقات اولا الخاصيات خصكم تضبطوهم الاخوان حيت ضروريين. قلنا اولا ناخذ واحد العنصر من لو كير سوا x appartient à le caire de f. سي بون. امبليك اش غيعطينا هذا؟ الا كان x كينتمي للو كير يعني راه غيعطينا هذه f دو x ايكالا او بريم. وفي الاول في لا كيسيون الاولى بينا بلا ان او بريم ايكالا f دو او اولا f دو تيكالا او بريم كي تيكال ا f دو او ايكيفالون. اشنو لقينا دابا بلي انه اف دو اكس تيكال، حيت هنا ممكن نرجعوا سميتو للوراء. سي بون. هذه المهم غير ما درنا والو بحال هذه كتساوي هذه. داكشي علاش درت ليكيفالونس انا ما درتش تستلزم امبليك. سي بون. اف دو اكس تيكال اف دو او. هنا غادي نستعملوا لانديكاسيون اللي حط لينا، يعني هذه كتامبليك هذه. اور بما ان اف انجكتيف alors quoi l'injectivité شنو هي؟ if du x est égal à f du y implique que if du x عفوا égal y. alors x égale à quoi? E. implique que alors donc quoi?
لوكير دو اف est égal à او. فهمتوا هذه الاخوان؟ علاش درت؟ حيت خدينا سوا اكس، يعني بحال الا قلتي كيلكو سوا اكس ابارتيان لوكير، وكنمشيو مع لو اكس كيلكو سوا، وفي الاخر لقينا بلي انه إليمون نوتر، والإليمون نوتر هو اونيك، ماشي جوج ولا ثلاثة. داكشي علاش درنا او. ما يمكنش يكون شي حالة أخرى ولا شي إليمون آخر، لأنه الإليمون نوتر هو وحيد، ما يمكنش يكون جوج. إذا انتقلوا لو سونس انفيرس، سي بون. لو سونس انفيرس هو هذا، قال لك montrer que le caire de f est égal à e implique que f est injectif. مزيان. ناخذ هنا قيدت هذه العلاقة هنا حيت غادي نستعملوها، غادي نحتاجوها. سوا اكس y ابارتيان جي، وغادي نفترضوا بلي اكس تيغال اف دو y. علاش خصنا نفترضوا بلي اف دو اكس تيغال اف دو y باش نبين بلي اكس تيغال y؟ الا افترضنا هذه ولقينا هذه يعني اف انجكتيف، سي بون. حيت هذه هي العلاقه ديال الانجكتيفيتي. نفترضوا هذه ونلقاو اكس تيغال y لداخل تساوي، دونك اف انجكتيف. مزيان. الوغ f de x t f de y moins 1 تيغال e prime. فهمتوا هذه؟ f de x t f de x moins 1 واحد العنصر مع لانفيرس ديالو كي تيغالا و بريم. راه بحال الا هذه كتساوي هذه، يعني موان ديال هذه كتساوي موان هذه، يعني بحال الا درنا هنا اف دو اكس لو تو موان. فهمتها ولا نشرحها؟ ها هي اف دو اكس تيغالا اف دو y، سي بون. implique f de x le tout moins 1 est égal à f de y le tout moins 1. يعني alors f de x inter أو لا t f de x le tout moins 1 هذه مع الانفيرس ديالها اللي تيغالا او بريم، وهذه راه هي هذه. داكشي علاش درت هنا y، هذه راه هي هذه. داكشي علاش بحال الا قلتي نقصت لواحد السطر، سي بون. المهم غادي تفهموها ان شاء الله. implique quoi f de x t. هذه راه بينا الخاصيه الثانيه غنستعملوها هنا. f de x لو موان 1 ها هي، اولا f de y لو موان 1 يمكن لينا ندخلوا هاد البريم او لو موان 1 للداخل. داكشي اللي غادي نديرو هنا. f de y موان 1 تيغالا او بريم، سي بون. وعندنا équivalent dire que f de x étoile y moins 1، يعني نرجعوا للورا. عندنا هذه اش غادي تعطينا f de x étoile y اللي هي f de x étoile y moins 1 qui est égal à prime. وإلا implique équivalent dire que عندنا الخاصية ديال لوكير. لوكير شنو هي؟ لوكير de f égale à x appartient à g tel que f de x égale au prime. يعني اي عنصر الا درنا له ل f يعني ليماج الا عطانا او بريم، يعني هذا الاكس راه كينتمي لوكير. شوفوا شنو عندنا هنا. f دو اكس ايطوال y تيغال او بريم، هي هذه f دو اكس، عفوا f دو اكس تيغال او بريم، يعني هذا اكس كينتمي لوكير، سي بون. نفس الشيء f دو اكس ايطوال y موان 1 تيغال او بريم، يعني هذا كينتمي لوكير. داكشي اللي بغيت نبين لكم في هذه الورقه، يعني x étoile y moins 1 appartient à لوكير دو f. وعندنا اور
حيت بدينا بهادي خصنا ننطلقوا هنا ونلقاو اف انجكتيف اور لو كير دو اف اتيغال واحد العنصر اللي هو او، حيت هو اللي عندنا صحيح، وباش انطلقنا في هادي باش نلقاو هادي مزيان. الوغ هو ها عنصر وحيد اللي كاين في لوكير، يعني هذا اوتوماتيكمون كيساوي هادي اكس ايطوال يغريك موان زان اتيغال او. كون كان او جوج و ثلاثة و ربعة مزيان، ما يمكنش لينا نقولوا ديريكت تساوي حيت كاين بزاف ديال لي كا، مي هنا هو عنصر واحد يعني هادي اوتوماتيكمون كتساوي لينا هادي مزيان. دونك كوا y moins 1 est le symétrie de quoi? De x dans G. هذا إطوال y moins 1 يعني هو لو سيميتري، حيت عطانا ليليمون نوتر، يعني هذا لو سيميتري ديال هذا. دونك اولا الوغ x égale à y، ce qui implique que انطلقنا في f دو x est égal à f دو y ولقينا بلي انه x est égal à y اللي هي هادي. دونك الوغ f اي انجكتيف سي بون. كنتمنى تفهموا، وهذا هو الحل ديال هذا التمرين. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.